كيف ما بغى يكون نوع النشاط ديالك في هذه الحياة، اي حاجة كديرها في هذه الحياة الا وخاص يكون عندك واحد المجتمع، ناس بحالك كيقوموا بنفس النشاط، هذه ما كيختلفوش عليها اثنان. فإلا خدينا على سبيل المثال مجال التجارة الإلكترونية، كاين واحد المجتمع كتعتبر رقم واحد في هذا المجال، هذا المجتمع اللي هو المفيد بلاس. ها انت شوف هنايا حجم ديال اللايفات اللي كانوا دازو، ومن حسن الحظ انهم مسجلين، يعني واخا ما حضرتيش ليهم sur place باقي الافادة مسجله. ها انت، وحاجه مهمة تدار حاليا، هي بدات نهار 28 شهر 11 2025، مقدمه عن case study خطط الطريق وخطوات العمل. هذه واحد ال case study ما يقوم بها استاذ داخل اكاديمية المفيد، وكيحطها هنايا، بغا يخدم التجارة الالكترونية من الصفر لل scaling، يعني من واحد مبتدئ باغي يختار ال marché، بغا يختار ال produit، لانه يجيب stock، لانه يسكيل. فإلا كنتي انت ولا انت مهتم بمجال التجارة الالكترونية، بركة ما تسد على راسك وتبقى بوحدك ومعزول. راه كاينين الناس بحالك، كاينين الناس حتى همايا عندهم نفس الاهتمامات ونفس الميول ونفس المشاكل ديالك. التحق بهذا المجتمع، ال lien غتلقاه في ال bio ديالي، قم بالاشتراك وما تنسانيش بشي دعوه الخير.